حدثت هذه القصة في الكويت في عام 2008، حيث دخل 3 أشخاص مجهولين ومقنعين ومسلحين إلى جمعية تعاونية في منطقة الفحيحل لكي يسطون على خزينة الجمعية. وبعد أن دخلوا الجمعية توجهوا إلى مدير الفرع، وكان مصري الجنسية، وذهبوا عند الخزنة ووضعوا السلاح على رأسه وقال له اخرج كل شيء موجود في الخزنة. وبالفعل فعل ذلك خوف منهم، وكان مجموع الأموال المستخرجة من الخزينة 26,000 دينار كويتي. قام بوضعها لهم في أكياس وأخذوها وخرجوا من الجمعية، ولم يستطع أي أحد أن يوقفهم أو يتحدث معهم، وبكل سهولة اختفى المجرمون. قام مدير الجمعية بإبلاغ الشرطة، وعندما وصل رجال الأمن بدأوا البحث عنهم على الفور، فصورهم لم تظهر لأحد ولم يجدوا لهم بصمات لأنهم كانوا يلبسون قفازات وآخذين احتياطاتهم، وكذلك لا أحد يعرف عنهم أي شيء. وقد تسببت قصة هروب الأشخاص الثلاثة هؤلاء في إزعاج كبير جدا لرجال الأمن والأجهزة الأمنية، فمن المستحيل أنهم سيتركون ال3 أشخاص المسلحين يختفون بهذه الطريقة. فما فعلوه هو جرم كبير، فقد اقتحم هؤلاء الأشخاص الجمعية بكل جراءة ولم يخافوا من شيء، وكان بها عشرات من الأشخاص والعاملين، واستولوا على 26,000 دينار وهربوا. قامت الشرطة الكويتية بالبحث عنهم في كل مكان، لكن للأسف ليس عندهم أي دليل على هوية الأشخاص هؤلاء. وفي اليوم الثاني استدعوا مدير الجمعية المصري وطلبوا منه أن يوصف لهم مواصفاتهم، فكيف يتكلمون، وما هو طولهم وأحجامهم، ولون بشرتهم سوداء أم بيضاء، وطلبوا منه أن يعطيهم كل شيء بالتفصيل. فقال لهم مدير الجمعية المصري معلومة كانت هي الخيط الوحيد الذي يمتلكه رجال الأمن الآن. قال لهم لقد شعرت بالخوف منهم عندما دخلوا المكتب عندي ومعهم السلاح، ولذلك لم أستطع التركيز في أوصافهم، فقد كانوا مقنعين. لكني لاحظت شيء واحد على أحدهم. قالوا له ما هو؟ قال هذا الشخص الوحيد بينهم صغير البنية، وهو قصير القامة وضعيف، ومن الواضح أنه كبير بالعمر أيضا. قالوا حسنا، بما أن هذه مواصفات أحد الجناه فعلينا أن نبحث عن أي شخص مشتبه به يكون قصير وضعيف وكبير بالعمر. وبالفعل لم يتركوا ملف لجميع أهل السوابق إلا وأخرجوه، واستغرقت عملية البحث في ذلك أكثر من أسبوعين، وقاموا باستدعاء كل شخص ضعيف وقصير وكبير بالعمر من أصحاب السوابق، وقد اشتبهوا في أحد الأشخاص، وكان هذا الشخص كذلك يعيش في منطقة الفحيحل. فقالوا من الممكن أن يكون له يد في الموضوع، دعونا نستجوبه. بالفعل ذهبوا لبيت هذا الرجل وطرقوا الباب وسألوا أهله أين هو. قالوا والله لم يأتي من اليوم الفلاني. وعندما تأكدوا من التاريخ وجدوا أنه اليوم الذي حصلت فيه عملية السطو، فشعروا بالسعادة لأنهم بدأوا يقتربون لحل لغز سرقة خزينة الجمعية الاستهلاكية، وبدأوا يبحثون عن الرجل، ولم يتركوا أي مستشفى أو مركز شرطة أو أي مكان إلا وبحثوا عنه فيه، لكنه وكأنه قطعة ملح وذابت في الماء. وأظهرت السجلات أنه لم يخرج من أي مطار أو منفذ بري أو بحري في الكويت، فالرجل ما زال موجودا داخل الكويت، لكن أين لا أحد يعرف. وكان آخر مكان يمكن أن يفكر فيه رجال الأمن أن يختبئ فيه هذا الشخص هو المسجد، فقد وردهم بلاغ من إمام إحدى المساجد بأنه يوجد هناك شخص معتكف تقريبا منذ 3 أسابيع بالمسجد، وكلما أقول له نحن لابد أن نغلق المسجد يقول له أنا معتكف. وكان إمام المسجد لا يستطيع أن يخالف قرار وزارة الأوقاف بإغلاق المساجد في المواعيد المحددة، فقام وأبلغ رجال الأمن بالموضوع. وبالفعل قامت قوة من مباحث مركز شرطة الفحيحل وذهبت إلى المسجد، وكانت المصادفة أن هذا هو الشخص الذي يبحثون عنه منذ وقوع عملية
عملية السطو المسلح. وعندما ذهبوا إليه وجدوه يجلس في زاوية المسجد، فقالوا له: لماذا أنت جالس هنا منذ فترة كبيرة؟ قال لهم: والله أنا معتكف. قالوا له: لماذا أنت معتكف؟ قال لهم: من أنتم؟ قالوا له: نحن مباحث مركز شرطة الفحيحل. قال لهم: حسنا، ما دام أنتم وصلتم لي، هذا يعني أنكم كشفتم القضية. قالوا له: حسنا، هذا بالضبط، اعترف لنا بكل شيء. قال لهم: بعدما نفذت عملية السطو بمشاركة 2 من أصدقائي، أخذت نصف المبلغ كأرباح لي، وأعطيت لهم النصف الثاني، وأخذت الأموال وصرفت بعضها على ملذات الدنيا. وعندما شعرت بتأنيب الضمير، ذهبت للمسجد هنا لكي أعتكف وأغسل نفسي من الذنوب التي فعلتها. قالوا له: هل تدار الأمور بهذه السهولة؟ تسرق أموال الناس وتذهب للمسجد لتعتكف وتغسل ذنوبك؟ فقاموا بالقبض عليه وإحالته إلى مركز الشرطة والتحقيق معه، وقد اعترف على شركاء الاثنين، وتم القبض عليهم وإحالتهم الثلاثة إلى المحاكمة. وبعدما اعترفوا وسلموا الأسلحة التي استخدموها في عملية السطو، وتم استرداد جزء من المبلغ الذي تبقى ولم يصرفوه، تم الحكم عليهم بالسجن لمدة 15 سنة، وقد أفرج عنهم بعدما أتموا مدة الحكم الصادر ضدهم. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.